نعم oui disponible. خذ بارطاجونا برك الله يرحم يماكم ماشي بيا الله. صح راسلني دركا في الواتساب هكذايا، وانا واحد نص ساعة هكذاك بالك 45 دقيقة نعاود نريبوندي لك عليها. ربي يحفظك، شكرا ماشي مشكل. صحيت. اسمع 56 01 numéro. علاش تكوب الله؟ علاش ما فهمتش والله ما فهمت. connexion ما كانش. ما كاينش فيها connexion، ما شكيتش داك signal كان طالع ال live كوبا يا. انا فاهم انا بعد فرق الله باقي في ما لحقونيش البارح تاع هكذا. صرات لي انا déjà مرة هكذا. جيزي ما لحقونيش كاع. لا قال لك بصح هذاك السيد كانت من عندهم. programme جيزي. قال لك من عند جيزي بصح قال لك 59 19 56 هذا هو الرقم يا اخي. هذا سمحونا خاوتي. اخينا العصر عندنا، اخينا قريب العصر عندنا، مازال العصر 4 يا نص ساعة يكفينا احنا نروح هذا. الو السلام عليكم. بعد ما يصليش خاوتي ويكمل لكم الله بعد. السلام عليكم خوتي، السلام عليكم، ربي يعاونكم بارك الله فيك. خوتي انا رانا في ال siège، حبس الله. خوتي هنا رانا في ال siège تاع التوصيل. عاود ولا انا عاود رانا خوتي هنا في ال siège تاع التوصيل. خوتي هذا خوتي الفرع مخصص غير بالتوصيل، مسينيالي فينا والله يا عبدو ما راني عبدو اقسم بالله ما راني فاهم كمية البغض والحسد. ماشي نتوما خوتي اعداء النجاح، والله يا خوتي راني حاير وعلاش يكرهوني الدرجة هذه. مع العلم خوتي نلبس الشعب ونفرح الشعب ورقم واحد نضرب في زواوله، بصح هذوما كاع صحاب ال domaine خوتي كرهوني كره والله المستعان يا خو. كرهوني خوتي، واش درت خوتي؟ ربي خوتي ربي سبحانه رزقني، واش نقول له يا ربي ما تمدليش نهب نشرك انت ربي كي يعطيك تقول له ما ترزقنيش. شكرا بارك الله فيك. ربي عطاني يا خويا، ربي عطاني خويا، ربي رزقني. هنا راني في فرع تاع التوصيل خوتي، هنا راني في فرع، هنا راني في فرع complet تاع التوصيل، راني في siège تاع التوصيل خوتي هنايا. الله يرضى عليك، شكرا. انا siège تاع التوصيل. راني في فرع تاع التوصيل هنايا، واش ما فهمتش. شو راني لابس الا شفت ال live راني لابس ندير. ربي يفتح خوتي، واش راح ندير؟ ربي يفتح علي، واش راح ندير؟ ربي يفتح علينا خوتي. رانا في فرع تاع التوصيل، هذا فرع complet تاع التوصيل خوتي. ها هنا فرع تاع التوصيل خوتي، جينا واش تلقى؟ ها مكتب التوصيل، ها بعد هنا تلقى مكتب المدير، مكتب المدير باينة شكون المدير خوتي، طيبون زيد. بعد تجي هنا شكون تلقى؟ مكتب المحاسب، ها ندخلوا عند المحاسب ثاني. ها واش المحاسب؟ السلام عليكم، واش راك لاباس؟ ربي يفتح علينا المحاسب، واش نديرو؟ نقولوا ربي ما ترزقناش. الله يعاونك. واش نديرو خوتي؟ واش نديرو خوتي؟ ربي يفتح علينا، ربي رزقنا خوتي، واش نقولوا يا ربي ما ترزقنيش؟ ربي عطانا يا، واش نقولوا ما ترزقناش؟ خوتي هبلوا، واش بيكم؟ ربي رزقنا، ربي وين مد رزق هدايا؟ ربي كي خلق الدنيا هادية خلق شاقي، خلق سعيد، خلق غني، خلق فقير. ربي خدي، ربي عنده حكمه في ربي عنده حكمه. كل انسان كي تكون في كرش يماك ربي سبحانه يكتب لك رزقك خويا. ربي خوتي ربي عطانا، يحبوا يهبلوا خوتي ما يحملوهاش اخوتي. ها راني خوتي، انا راني هنا، راني في ال siège خوتي، راني ال siège تاع التوصيل خوتي، يعني خوتي درت فرع تاع التوصيل للناس خوتي، والشباب يلبس معايا، الشعب فرحوا الحمد لله يا ربي، هذا من فضل ربي. اللهم بارك لي في رزقي وانت خير الرازقين، هذا من فضل ربي، نشكر ربي. واش نقول له؟ نجهل نكفر، واش ندير يا واش بدي، واش ندير خوتي؟ ما فهمتش واش ندير، est-ce que نجهل، est-ce que نقول يا ربي نزيد، ما فهمتش يا خو. ربي اش نزكي في نفسي، ماش نزكي في نفسي، ربي عطانا، واش نقول له؟ ربي ما ترزقنيش خو، رزق ربي، ربي رزقني، ربي عطاني يا خويا، ربي رزقني، واش نقول له؟ واش نقول له؟ ربي عطاني، ربي فتح عليا وربي رزقني، واش نقول له؟ نجهل ربي سبحانه خو. عزيز خويا يا حمودي راه حفظك، موت عليك. promotion خوتي اليوم راهو هذا هاوليك زوج حبات 450. بعد ما نمشي ال commande قول لهم عاد عاودنا حميمه اللي شفنا غير les commandes، قول لهم بعد غير les commandes. صح هذه تليفون خوتي عيطونا خوتي، صحاب خوتي les commandes عيطنا حميمكم خوتي، خوتي عيطونا كاع صحاب les commandes خوتي. خلاص قول لهم بعد، قول لهم بعد خونا انا خدامين، قول لهم بعد ان شاء الله. هاي صح شدنا هاوليك خوتي premier modèle. بعد ما هذا، بعد ما تليفون غير صحاب على صحاب les commandes. الو oui خويا 10 اخرى ما تعاود يعني في ال live. كي نكوبي live عاودي هاولي خاوتي واحد من ال S double X عندي في تيام بلاك باك راهي داخله العزيز، عندي في الكادي في بوزيرة كبيرة راهي داخله ان شاء الله. هاولي خاوتي انت حبك الناس، ربي يحبنا بارك الله، ربي سبحانه دعاوي الوالدة ربي يشدها لي، ربي دارنا حب الناس، الناس تجي تشري عليا، الناس تقصدني، الناس واش عبدو لاباس. خاولي خاوتي واحد la promotion غير تحب التوصيل، زوج حبات راهي السومه تاعها خاوتي 450، يسقم لك suite 225 الف، وروح دور وين حبيت خوتي، ما نقول لك نتحدى، ما نقول لك خوتي دور وين حبيت، ما راحش تلقى suite Champion بهاد المعايير خوتي. يجي هنا مقطن زوج حبات ب 450، ما كانش اللي يقدر يبيعوا بسومه هديه، وكل اللي يقدر يبيع بسومه خوتي ربي يعاونو خوتي. هاوليك زوج حبات 450 خوتي، 450 خوتي، 450 الف خوتي، زوج حبات 450 الف خوتي. هذا promotion راهو في اصحاب التوصيل خوتي، هذا promotion راهو لاصحاب التوصيل خوتي. زوج حبات 400 خوتي بال suite بزاف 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 خوتي. هاوليك من ال S double X خوتي، حاجة قوة. هاوليك شامبيون اجانا في اليدين خوتي، فيه Champion. La promotion راهي اليوم خوتي، اللي يعيطوا لنا غادي commande برك يرحم يماكم خوتي. هاوليك la première couleur تاعو خوتي في ال bleu nuit. هاوليك عندنا تاني gros achat زوج حبات 700,000، عندنا تاني gros achat خوتي زوج حبات 700,000 خوتي. هذا واحد سلم عليه اخينا محبوب، قولوا اخينا محبوب الجماهير، اخينا يعطوا له partout، يعطوا لي انا يعطوا لي partout، انا محبوب، انا محبوب الجماهير، انا على بالي خو الناس تحب لي، انا الناس تحبني خو. ها الله يحفظك les enfants. قولوا اخينا زعيم باري باري باري، اخينا زعيم باري. لازم يبان باكلي ما تليفون يبان باكلي خالي، قلنا باك est-ce que راه ميباكلي تليفون خوتي ميبان. لا ما عندناش اخينا باري، يعرفوني من انجليز، ربي سبحانه خوتي، ربي سبحانه خويا. ما خابش انا عندي ثقة. لا ما عندناش. هاوليك خوتي deuxième modèle، هاوليك هاوليك عندنا deuxième، عندنا ال bleu nuit هدايا، عندنا deuxième modèle هاوليك، deuxième modèle حمودي عالمية. ها عندنا deuxième modèle هاوليك. يا خويا مرحبا بك. هاوليك خوتي ال gris تاعو هاوليك deuxième modèle خوتي من ال S double X خويا. اخينا كاش promotion في les baskets ان شاء الله، مش ان شاء الله توصل ان شاء الله، ما تزيدش كي ترجع الانتقاد. الله خلاص باش الانتقاد، الله يحفظك خويا، الله يحفظك خويا. هاوليك هاوليك deuxième، عندي سوسار، عندي ها هاوليك deuxième ال gris خوتي. يعيطونا غير صحاب ليكم باك يرحم يماكم خوتي، يرحم يماكم. هاوليك واش خو اسمع والبارح خلى حمزة ال bleu، هاوليك ال bleu هذا هو الزبير الحشامه ولا هذه ça va سطيفي لاباس اخينا. خصني تيان الله يهديك، الله يحفظك امين اخينا. هاني خوتي ال bleu تاعو من ال double X حب خوتي، الحبة تسقم لك 225,000 la promotion صحاب توصيل، ما كاينش يقدر يبيعوا بسومه هذا صح، ما كانش اللي يقدر يبيعوا بسومه هذه خوتي، ما كانش ما كانش ما كانش ما تقدرش، ما كاينش يقدر يبيعوا بسومه. ال bleu تاعو عندنا في ال bleu تاعو هاوليك خوتي، في ال noir بال bleu تاعو 450 promotion. قالوا اليوم تخلص la promotion هذه، اليوم تخلص. وشنو les couleurs قول هذيك هما، هذاك هو هاوليك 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 noir بال bleu. ولا خرج ثاني نعم. و deuxième وشنو؟ و deuxième la promotion خوتي اليوم تخلص، اليوم تخلص la promotion هذه. الله يحفظك والد موت عليك. صح عندي gris، عندي gris clair، كملنا هذا كملنا معاه. عندي gris clair، عندي ال vert خوتي هاولي، vert bleuté ماشي vert normal، vert clair شغل clair من ال S double XL زوج. يا طريبي ماشي مشكل، انا دوك نعطيك ال gris ونو شابين ماشي مشكل. صح واسمك خويا؟ خوتنا la promotion اليوم تخلص، رانا في فرع تاع التوصيل، رانا في فرع مخصص غير اصحاب التوصيل فقط. الفرع هذاك تشوفوا فيه خوتي كامل اصحاب التوصيل فقط خوتي. درنا siège لاصحاب التوصيل، وهذا ما يفضي ربي خويا للبيت. واش من جهة سيدي بلعباس؟ الله يبارك. واش خوتي original شي اخينا يلحقك خويا حتى لدارك خويا. ال suite تاع original شي اخينا سلم عليه، بارك الله فيك les hommes. اخينا الصدق والمصداقيه، بارك الله فيك اخينا خوتي، الصدق والمصداقيه خويا، الصدق والمصداقيه، ها الصدق والمصداقيه في محلات original شي اخينا، والفاهم يفهم خويا. غير طيب ها اسكتي خويا، سلعه بيوع الله يبارك، ها الله يبارك، بسم الله ما شاء الله خويا. التوصيل والله راكم بقوه، بارك الله فيكم يا خو، والله بارك الله فيك. عندنا ثاني bleu هدايا هاولي خاوتي، خاوتي يرحم يماكم اللي عيطونا غير صحاب les commandes، خاوتي يرحم يماكم برك خاوتي. اي حاجة خاوتي ماشي la commande يعيطنا مول live هذا ثاني ان شاء الله. عندنا في ال bleu تاعو خاوتي، la livraison عليك لطفي، راني ما كاينش مشكل لطفي تاع الحشامه، ما كاينش الحشامه، ما كاينش مشكل الحشامه. اخي انا خصني تيان، عندي تيان cadet، شحال بوندي شحال؟ لاباس، مرحبا بك. عندنا في ال bleu تاعي، عندنا هاد ال gris دخل اليوم ها. نعم. عندنا في ال gris هذا دخل اليوم اخوتي، ال gris هذا هاوليك، ال gris خوتي vrai vrai شباب هاوليك. champion. شحال la taille؟ شحال نقولوا خوتي؟ la promotion ديال اليوم خلاص، زوج حبات 450. كريدي ولا غير حبسناه، كلاونا بزاف الكريدي. هو يلبس ريال. عندنا هذا خوتي ها، عندنا ثاني هذا، وعندنا خوتي وما يلبسش كبير. le gris تاعو بالروج خوتي، هاوليك le gris بال rouge تاعو هاوليك. ماشي مشكل ولا تلبس XL يجيك. قول له امالي couleur XL فيه. خصك واش من la couleur؟ vert، vert clair. واش وريت vert انت حمودي؟ هذا في XL هذا. هذا وشوف هذا خلاص OK، راه هذا ال vert هاوليك حمودي. والله في XL. دور لي شو، اسمح لي برك، شوف ال motif هذيك ما فيهش. هذيك كيما قال لابسو. صح، اللي فيه motif كبير، اللي فيه motif كبير، ال vert اللي فيه motif كبير. وال deuxième واش la couleur؟ Gris clair ولا gris souris؟ هذا هو. Gris clair، زيد لي واحد gris clair. Gris كان. Gris clair. Gris clair شنو هذا الموديل؟ هذا هاو gris clair هذا. هذا. هذاك هو. بالاحمر. هذاك هو اللي فيهم motif كبير. الله يربح. صح واسمه. الله يربح خوتي، الله يربح. دوك نديرو la promotion في الحانوت تاع دويره خوتي، دوك نديرو promotion في الحانوت تاع دويره. ايه الله يبارك. براجي خوتي، براجي كيدخلوا عندي نقول له ايه على خير الصيف، يقول لي انا ماشي صيفي براجي. هادي خوتي. خوتنا في S M L XL خوتي، خصني تيان خلاص خويا، تيان تاع promotion كما قال له باجيجا. السلام عليكم حبيبي. عندنا Air Max ثاني تاع التوصيل خوتي، عندنا Air Max اصحاب التوصيل هاوليك، عندنا Air Max خوتي تاع اصحاب التوصيل فقط. هاد ال Air Max خوتي تاع اصحاب Air Max، دوك نجيكم Air Max هذه، دوك نجيو ال Air Max خوتي، دوك نديركم فيستا. صح، شوف يوم الجمعة ما تحسبها خوتنا، عندنا بالسبت نبعثوها، بالحد ان شاء الله تكون عندك. إما لا تحب نبعثها للبيرو خير. اسمع، عطينا فيستا ديالنا نكون مرتاحة. انا نبعث، لا لا، انا تحب نبعثها لك لداركم، اللي يدك للدار ووصي الناس، parce que هو livreur ما يقعدش يتبع فيك شغل وين تروح وين. خلاص هاي طريق ال pharmacie. سلم عليه، قول الله يبارك مداني. les hommes ماشي كاع مشكل، هكذا مرحبا بك خويا الغالي. يا خويا براحتك. يدخل عندنا فيسا سور ستار 400 promotion. صحيت خويا الغالي. عندنا فيسا سور ستار. ايه تبديك. تبديك طويل. شوف. لا على بالك. السلام عليكم. وش راك خويا الغالي؟ مرحبا بك. وش راك خويا الغالي؟ لاباس بخير؟ الله الحمد لله، مرحبا بك. نعم. مراد ولا ولي c'est vrai ولا ولي خلاص. اما هنايا شوف دوك شوية انا نعاود لك، هنايا راه عندي tricot ال bleu تاع ماشي مشكل، راح نزيدو لها تاع champion. راه مع bleu شحال la taille؟ شحال la taille؟ M، بصح اللي مكتوب شحال؟ XL ماشي ليك انا. Bleu هذا وليت عليا M هذا. لا بصح ما كاينش اللي مكتوب كيما ديالي XL. كاين في ال gris XL. شتلي راهو مكتوب، اللي راهو مكتوب كتيبة حمراء، جي حمراء كبيرة. هذاك ما كاش في ال bleu في ال XL ما كاش. كاين الكحل، كاين الكحل تاعو. كاين الكحل ديالو. اللي عندي في هذاك ال motif. نقول لك كاين موديل واحد اخر جي كبيرة. افهمني دوك باش تفهمني. يا تحب نبعث لك تصاور. اخينا رقم الله يحفظك خويا العزيز، اخينا رقم les hommes الله يحفظك. انا انسان خدام خوتي، انا انسان خدام، انسان خدام وربي عطاني خويا الله يحفظك. عندي تاع دقيقة، عندي تاع دقيقة، عندي خويا العزيز. دوك نكوبي خوتي، دوك انا مع ال champion مول العصر نديكم grosse H. هاوليك هادي تحوس على هذا، عندي هذا promotion ثاني هاوليك. ها هذا promotion، هذه خدمناها بشكاره دراهم. كاين شوف بعث لي كاع هاد la commande تاعك sur الواتساب وانا règle. هذا خوتي راح يكون خوتي نكمل لكم مع ال sweat champion، ندوروا لهذا خوتي. هذا راه promotion خوتي اصحاب التوصيل. هاوليك واحد ماشي مشكل، ابعث لي زوج. هذا فيك ولا يباك فيك العزيز، باك لو فيك. هاوليك خوتي هذا خوتي نكملوا لكم ال champion وندوكم la promotion ليه. هذا راه خوتي، هذا راه السومه تاعو زوج حبات 700. ماشي مشكل، نعيط لك انا ماشي كاع مشكل. لكم والله وعيطنا الاف بارك الله. خسارة عليك نسيتك. خلينا copier ولا الاخرين تاعك. الله مرحبا بك. les hommes les hommes هاد تكسش كاع راسك les hommes ماشي مشكل. ان شاء الله نعيطوا لك الباهي، نعيطوا لك كاع مشكل. ده مراد خونا client تاعنا. خوتي حنا في التوصيل ومصداقيه، خوتي حنا في التوصيل وعندنا les clients الحمد لله. خوتي حنا في التوصيل وعندي خوتي مصداقية. واش قالك هذا؟ راح قالك مثال للتاجر الناجح صدق. انت الله يحفظك خويا ماجد، الله غير انا ماجد انا صدقني، انا صدقني غير مصداقية اخويا، وربي عطاني على حسب قلبي اخويا، وربي رزقني على حسب، والله ما نزكي في نفسي، بصح ربي عطاني على حسب قلبي وعلى حسب النية تاعي وعلى حسب المصداقية تاعي. والله الانسان اللي يخدع ربي الله ما يبارك له خويا العزيز. هاد القاعدة خوتي، شوفوا خوتي، شوفوا التليفون تاع التوصيل ما يحبش خوتي، ما يحبش، تشوفوا بعينيكم خوتي ما يحبش ربي سبحانه. خو عندنا الفيستا، قولي شوفوا واش خصك الفيستا. الفيستا واش متيان، واش متيان بالك عندنا ولا بعد ما نقولوا ما نقولوا كوبي روحي عندنا حمينا بعد ما خلينا نديروا باش ما نديروا ما ما عنديش والله غير خلاصوا لي هذا. sinon دوك شوف ال live رانا دايرين واحد la promo شابه يا خو، فيها les sweats و les vestes وراهم بزاف توما شابه، زوج ب 450 sweat حبه فيستا ب 400، عندنا sweat champion كروسات راه عندنا العفايس. يا راح تحب تشوف، شوف ال live هذا غير ما تراجع. صحيت يزلم صحيت. هاي واحد هي في القجر الاولاني فوق. السلام عليكم. توصل بقوة. السلام ورحمة الله وبركاته. promotion اليوم خلاص خالد. نعم خلاص قولوا تيان خلاص قولوا من بعد ما نعاود نمشي دوك خالد. لا خلاص لا خلاص مرحبا بك. صحيح خلاص تيان. خوتي يرحم يماك، خوتي اللي عيطونا اصحاب سلعه فقط، خوتي تاع promotion تاع خوتي هاد ال live يرحم يماكم عيطونا كاع صحاب التوصيل. خوتي كاين اصحاب تعيط لنا تكوموندي، واحد يعيط يسقسيك على التيان. خوتي هنا في كوبي live سقسيونا على التيان. خوتي يرحم يماكم خوتي هاد ال live تاع التوصيل فقط خوتي. كاش هاي ليك ليك هاي هاي ليك في القجر الاولاني يا حمودي ولا في ال deuxième؟ كاش كاين يا خو هاي ليك. والله غير كاين راهي داخل sachet. كاين اسمح لي ما راكش تشوف هكذاك، اصبر اسمح لي نعطيها. هاي هذه هي. السلام عليكم. السلام لاباس خو؟ ما كلشي مالتك راهي هنا، راهي هنا. هاي اسمح لي شوف شحال عطاك bébé؟ اما كولات bébé دقيقة bleu فيها باقي كبيرة. انا خلاص بخلك كمل معك كمل معك كمل معك كمل معك. ماشي دوك نشوف. هاي برا هاي برا ولا رايح هنا؟ لا رايح هنا. ماشي سيفو ماشي. على بالي هاي لك هاي لك اصبر شوف. لا لا ماشي خويا اسمح لي الغالي يا عطل. واش ملي couleur خصوك واش ملاقي؟ اللي فيه كتيبة كبيرة صح. اهلا سين شحال la taille؟ M اللباس انا راني لابسو عادي تما مسرح عادي. لا نعم. M. OK، تما M. دوك نشوف لك برك الا كاين في ال bleu nuit. ها صح، هذا S. عندنا ثاني هذه خوتي، هذه فيها 5 couleurs خوتي، هذه فيها سو ستار، هذه promotion خوتي 400,000. رانا نديرو نقرا تاع قبان. حوانتنا كاع مفتوحين حبيبي موح، حوانتنا كاع مفتوحين خويا، حنا مول الجمعة حبيبي، حوانتنا كاع رانا مفتوحين حبيبي العزيز. عندنا هذه السوسه خوتي راهي promotion، هذه راهي خوتي زوج حبات، راهي la promotion تاعها زوج حبات ب 450، حبه 400,000 خوتي، هذه نقصناها promotion راهي اليوم خوتي السوسه هذه خوتي. من اختلف تجيب هذه يا اخي تجيب لنا variation تاع les tailles. نعم كاين، جبت كلش كاع les tailles، كاين جبت différentes couleurs. شوف حبيبي عندنا bleu nuit خوتي، هذه راهي promotion 400 ماشي foncé لاصحاب التوصيل برك خوتي. هذه خوتي سو ستار original تاع الانجليز، هذه خوتي ماركة معروفة خوتي سو ستار. هذه خوتي فيها 5 couleurs، درناها promotion اليوم خلاص لاصحاب التوصيل، بالك نكملها غدوه بالك خوتي. راهي سومتها خوتي 400,000 خويا. حبه فيها حبه. نربح خويا، مرحبا بك خويا باشا، مرحبا بك خويا، مرحبا بك خويا باشا. هاني خوتي veste خوتي originale vrai شابه خوتي، le prix تاعها 400 خوتي، دور وين حبيت ما راحش تلقى veste اصلية خوتي بالسومه هذه. هاني خوتي هذه خوتي، هذه خوتي اللي يلبس S يديموندي S، واللي يلبس M يديموندي M، واللي يلبس L يديموندي L، واللي يلبس XL ديموندي XL، واللي يلبس double XL يديموندي double XL. هذه خوتي les tailles تاعها réel، هذه les tailles réel، هذه ماشي faux، هذه XL جاتني. والله راني سمعت ابعث لي وحده XL اما كلها خليها كحلة، هذه خليها كحلة هذه. هاي اخي نشوف فيها les tailles، هذه فيها كاع les tailles من S double XL، فيها كاع les tailles، فيها كاع les tailles، هذه فيها كاع les tailles، هذه فيها كاع les tailles، فيها كاع les tailles خو. بارك الله. هذه فيها خوتي، فيها كاع les tailles خو، هذه خوتي vrai شابه 400. درت هاد السومه ما تبقاش كاع السومه هذه خويا مراد، مع transport خويا مراد ما تبقاش كاع السومه مراد، هذه دور حبيت سومه خو، هذه original خو تاع الانجليز. فيصل خصنا شوية، فيصل شوية بعثنا شوية رحمه يماك فيصل باك هنا شوية سو ستار كحلة، كحلة وال كحلة وال gris دي ثلاثة. Sachet كحلة sachet gris le gris دوكا. عين الله عين الله. بارك الله فيك صح. داك هنايا هنا ما راح. vert في ال M. صح بارك الله فيك. OK vert. هاني خاوتي. عندنا في ال noir تاعها خاوتي، هادي شحال شابه خاوتي بال S فيها M. هادي خاوتي قوة، راهي promotion 400. صدقوا خاوتي veste هديه، جميع انسان شرا عليها التوصيل عطيني رايو. جميع انسان خاوتي اصحاب التوصيل، جميع انسان شراها عليا ال veste هديه يكتب لنا في les commentaires واش رايو باش اصحاب التوصيل يقراوها خاوتي، يقراو ال commentaire تاعو. الصدق خاوتي، الصدق والمصداقيه واخينا شفافية خوتي، الصدق والمصداقيه واخينا شفافية من الاخر خوتي. واعداء النجاح تموتوا بالقنطه يا جسكم، نهبلكم كلكم بالقنطه اخويا. نعرفكم رجال، اعداء النجاح ديروا واش درت انا، ديروا كيما انايا. نعرفك راجل، واش درت انا دير، عاندني ما تحسدنيش خويا، عاند ولا تحسد خويا. اعداء النجاح واش درت انا ديروا نتوما يا خويا، نعرفك راجل ما تحسدنيش يا خويا. واش درت دير انايا، انا انسان خدام خويا، نجحت خويا ودير واش درت انا دير، هذا واش نعرفكم خاوتي. ماشي نتوما طيبون في اباكا، عاند ولا تحسد خويا. حليت siège تاع التوصيل، حلوا siège تاع التوصيل يا خويا، ما تقدروش ديروها، ما تقدروش خويا فيه، تحبوا غير تدخلوا دراهم، ما تقدروش لا غالب. هاني خاوتي، ها هاولي خاوتي veste قوة فيها 5 les couleurs، فيها 5 les couleurs خاوتي، فيها خوتي 5 couleurs، فيها خوتي les couleurs كاع شابين خوتي، فيها les couleurs ما يقدرولكش. الموت عليك العزيز. سويد صح ما يقدروا، صح والله ما صح والله ما يقدروا باذن الله خو. يحلوا siège تاع التوصيل والله ما يقدروا يا خو، mais فيه دراهم investissement، دراهم ما يحبوش ينفيستيو، يحبوا غير يدخلوا دراهم، ما يقدروش ينفيستيو. ها شحال؟ خالد شوف ال noir اللي لابسها ال عندنا في واحد vert. خالد شوفوا التليفون الله يبارك، والله ما يحبس خاوتي، هاك تشوفوا بعينيكم خاوتي. خاوتي سيدي علي ما كانش يخدم على التوصيل، ما كانش عنده وليمة وكان راهو السيد علي اليوم ندير له هروت خاوتي. ها انت normalement تهلا في سيكونت ان شاء الله، والله ان شاء الله خويا. الى انت هاي خاوتي فيها noir من S double XL. خوتي le prix تاعها 400 لاصحاب التوصيل فقط خوتي. قبه هاليك عندنا في ال vert تاعها، قبه promotion basket ما كاش، ما عنديش انا. عندنا في ال vert خوتي، هاليك ها رانا في siège تاع هذا، خذ siège تاع التوصيل. ها عندنا في ال vert من S double XL. ما نقدرش نعرفهم. عندنا في ال vert خوتي تاعها، هاليك من S double XL. هذه كيما الورا، انا لابس XL جاتني سوا سوا خوتي، واللي يلبس M تجي سوا سوا. هذه خوتي في ال vert تاعها. عندنا واحد يجي un peu clair وواحد يجي foncé. عندنا في ال gris تاعها خوتي، هاي. فهمتني؟ براحتك، ماشي مشكل. تسمى نبعث لك واحد vert وواحد. عندنا في ال gris تاعها. قريبه، ماشي مشكل. الفيستا هذه كاين في القبة بس ماهيش promotion خويا. باكني هاي خوتي من S double XL، هاي. خويا الغالي. ال Air Max عندي، ال Air Max على التوصيل، هاي ال Air Max، ال Air Max عندي خويا، ال Air Max في التوصيل عندي، هاي ليك بقوه. هاد ال Air Max راهي في ال siège تاع التوصيل فقط، وعندي كاع في حوانتي خويا العزيز. ها هاي لي خويا، وباش تدخل Air Max في ال siège تاع التوصيل برك لازم تكون اخينا من الاخر. شفتو خوتي ولا شي غيرو مني؟ اداء ناجح خوتي. شو ولا شي غيرو مني خوتي؟ خوتي شفتو ولا شي غيرو مني؟ parce que خوتي انا واش درت والله ما يقدروا يديروها. هادي هي خوتي، خوتي حاربوني بالحسد والبغض. واش درت انا خوتي ما يقدروش يديروا خوتي، والله ما يقدروا يديروا خوتي. باش يحاربوني بالهضره واش حلسان، بصح في الميدان خوتي نعييهم خوتي. وجبت لكم واحد ال tricot demi-manches promotion، كنا اليوم ندخلوا برد شوية الحال، قدر الله ما شاء فعل خوتي. يبلغ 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 les hommes مكلوفين خوتي. عطيني واحد ال bleu nuit وواحد ال vert. والله ما سمعتك، نحي شوف تاعك ويتبع فيه. اسو واش طيبون. السلام عليكم. لاباس خونا مليح، ربي يحفظك خو، بارك الله فيك خو. تحية اخينا contre عليهم. طيبون، اعطيني كلمة من قلبك اسمع، اعطيني كلمة من قلبك هم يسمعوا فيك، اعطيني كلمة من قلبك لاعداء الناجح واش تقول لهم؟ ربي الله صحيح يكون علينا هذا اسامة. اسامة اسمه اسامة. وما كناش نتمناو باش نلبسوا ال original كما شي. بارك الله، ربي يحفظك. والله يحفظك اسامة، هذا من فضل ربي اسامة، بارك الله فيك خويا اسامة les hommes خو. ربي يحفظك شيخ ومكمل فيها، الله يحفظك. ربي يحفظك اسامة، بارك الله فيك خويا. ومازال اسامة مازال ما شافوا والو، نهبلهم ان شاء الله. ما يخلي ربي غير ما تدوخش روحك. ربي يحفظك، بارك الله فيك خو. بارك الله فيك، ربي يعاونك. السلام عليكم. صح اسامة، عليكم السلام. c'est bon coupé. هذا c'est bon. شهادة مع المشتري خوتي، والله ما نعرفهم غير جاي، والله ما نعرفهم ما يعرفني اول مرة نهضر معاه. اخينا زاعم، ها هو يصوني تليفون، ها الله يبارك خويا، ها répondez. Oui خويا السلام عليكم. Les hommes طيب وحبيبي، قبل ما دير la commande تاعك اعطي شوف، اعطي كلمة الاخيرة من قلبك هم يسمعوا فيك كاع. تحية شيخنا original وحده، الاخرين كامل يسقطوا. راني كنت معاك في ال live واليوم بسم الله اللي بينكم موندي يا خويا، مرحبا بك. هاك معك بدبل، هاك بدبل، ربي يعطيها العافية. مرحبا بك، ها مرحبا. قلت سمع خوتي والله ما نعرفه، ها زين، ها خوتي الشعب يحبني، الشعب والله غير الشعب غير يحبني. واحد الفئة اعداء النجاح خوتي، هذا ما كان غيوري خوتي. واش ديروا؟ عاندني وما حسدنيش خويا. XL noir، ها XL، ها اخينا، ها جديدة، ها صحته، ها داعم بيوع، ها وحده noir وحده vert حمود. XL XL، ها les hommes نتايا les hommes قولوا فيستا هذه قوة، قول خدعيني بالخير كي تحكي ان شاء الله خو. هذيك ها انعم، هذه عوده، هذه عوده، هذه عوده. طيب هذه عوده، هذه عوده. راني شريت وحده مذرحه البارح ب 350، والله ما تصلح. وين تقعد ترفد الصوف، وين تمشي تتجلوط، ما كاش كاع. شوف طيبون طيبون، انا مصداقية بقول انا والله غير مصداقية. شوف هذه الفيسه تلحق عندك والله غير راح تدعي لي بالخير قسما بالله يا اخو. واحد نهار السبت ولا نهار الحد. شوف بالسبت بالحد تكون عندك. شوف تلقاها عيانه عاود رجعها لي خويا، كل ما تعراجل قسما بالله يا اخو. والله غتلقاها عيانه عاود دير retour خويا. ها معاك، ها الله يحفظك، ها معاك، ها هذا ها زوج حبات XL. ها خوتي مصداقية، وانا خوتي اخي ناس ما تعرفني، ما يقدروش خوتي. ربي معايا خوتي، ربي معايا صح. داروا خوتي، داروا واش داروا. قالوا اخينا يخدم رقود، حبوا يريبوني، حبوا يكسروا لي اسمي، حبوا يسابوطيوني، والله ما قدروا يا خوتي سبحان الله. ما قدروش خاوتي والله ما قدروا يا خاوتي. ها زوج حبات خاوتي promotion 400,000 صحاب التوصيل. ها ما قدروش خاوتي والله ما يقدروا لي يا خاوتي والله ما تقدروا لي. ماشي انتوما خاوتي اعداء النجاح، اعداء النجاح عاندني، ما تحسدنيش. انا انسان طلعت من ال zéro، انا انسان كبرت في، انا انسان كبرت، انا انسان طلعت من ال zéro. انا بابا والله ما دار لي، طلعت من ال zéro ونجحت، ومازال نطيحوا ونوضوا خاوتي، مازال نكافحوا خاوتي. ما تحسدونيش طيب اعداء النجاح، ما تحسدنيش. دير كيما انا، دير كيما انا خويا، فحل. لازم تكون خدام، تكون لازم لحقت سلعه. ها لحقت سلعه، ها ها هاي جيب، ها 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 en direct، ها en direct، هاي ها هاي لحقت سلعه، هاي لك، ها شوفوا en direct، ها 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 لحقت سلعه en direct، ها هاي لك سلعه، ها زيد عليها خاوتي لحقت سلعه. ها فيستا، دخل دوكا فيستا. ها مصداقية خاوتي، انا صح مصداقية خاوتي، انا باش ربي يبارك لي من المصداقية تاعي خويا، ماشي بالنميمة نخدع في الناس خويا. خوتي باش هاد الشعب يعيط لك 58 ولاية والتليفون ما يحبش، والله غير ربي يبارك لي بالمصداقيه تاعي، وربي يعلم واش كاين في قلبي، والله ما نزكي في نفسي خوتي، ربي اللي يعلم واش كاين في القلوب، والله ما نزكي في نفسي خوتي، ربي يعلم واش كاين في الباطل خوتي. اعداء النجاح تموتوا بالقنطه، نقتلكم غير بالقنطه، غير بالقنطه، انتم تهضروا وانا غير بالخدمة والنجاحات خويا، غير بالنجاحات. ليش يدك 70 ها الباش تاعها خوتي، ها 400 promotion. اوقعكم خونا شرا فيستا 350 خرده 400,000 original خوتي، سلعه سلعه. انا مصداقي عندي كلمة، وعندي والله غير كلمة تاع رجال. ها اشفع علي، ها فيستا Solestar original تاع الانجليز لحقت خوتي حتى وصل يوم الجمعة ما يخدم خوتي. هادي اشو عليها مليح، اشو عليها مليح. صح خويا بطا، معرفة خير خو، معرفة خير. ها خوتي هاوليك Solestar original تاع الانجليز، Solestar هاوليك خوتي، ماشي خشينه وماشي رقيقه، مليحة خوتي، قماش تاعها هايل خوتي. كاينه حاجة انا مصداقية هديه تلحقك حتى لعندك، قيسها قيسها هكا، قيسها ها ها قيسها، تلقاها عيانه ماشي شباب ما تشريهاش، عاد رجعها لي، دير لي retour، انا نتحمل المسؤولية تاعي خوتي. الفيستا خوتي هديه تلحقك، تلقاها عيانه، تلقاها ماشي شابه، تلقاها XL، تلبس XL، XL ما تجيش خويا، عاد رجعها لي، قول لي اخي ما نديهاش. مصداقية انا خوتي، انا صح مصداقية خوتي. خوتي الانسان يكون صادق ربي يبارك له خويا. خوتي انا باش حليت 5 حوانت ورجعتها شركة وحليت سياج بالمصداقيه خوتي، وكان كنت خدع في الغاشي، ربي والله ما يبارك لك خويا، ربي والله ما يبارك لك خوتي، ربي كلشي صعب لك فيه خوتي. ها ليه شحال شابه، ها ليه le prix تاعها 400. ها نموت عليك خويا عليلو، عليلو يعرف، عليلو les zones، عليلو يعرفنا بكري، عليلو les anciens. ها حبات 450، 400 الحبة خوتي، حبه 400,000. هاي لك لاصحاب التوصيل، الحبة راهي ديال 400,000 خوتي، من ال S double XL. فيها هذا الباج، فيها الباج وفيها ال gris، هاي لك فيها ال gris، هاي لك فيها ال gris، هاي لك خاصك ال noir فيها suite خوتي قريب يخلص الله يبارك. ها زين وحده noir taille M هراوه، وحده noir، عندي noir taille M خويا، دوك عيط في التليفون خويا العزيز، ما كاينش كاع مشكل، دوك يكوبي عيط، لا ما كاينش كاع مشكل، نصر الدين. هاولي خوتي ال gris تاعها فيستا خوتي اصلية، قماش تاعها فريش خوتي، هاوليك شابه. ها اليوم ما تخش فامي خوتي، هاوليك فيس خوتي دوكا وقتها تعرف وقتها دوكا خوتي، مع demi-manches مع قميص، le prix 400 خوتي. دور وين حبيت، دور حوانه تاع Alger كاع، دور حوانه تاع الولاية تاعك كاع، ما راحش تلقى فيستا نقية هكا، نقية classique sport، اللي تخرج مع قميص وتخرج مع الجين وتخرج مع la toile وتاع ادارة وتاع حومه وتاع كل يوم ب 400,000. صدقوني دوك خوتي كنت خونا شحالكم قالنا شريت فيستا خرده ب 350، وكي تلحقوا فيستا تاعي يقول لي اخينا انك ما نقول دوك ما نهضر والو. وجميع خوتي يرحم يماكم، يرحم يماكم اصحاب التوصيل، هذا ال live تاعكم نتوما، جميع انسان شرا عليا هاد الفيستا ان شاء الله يكونوا العباد شراو عليه، خلي يكتبوا لي في les commentaires، اكتبوا لي في les commentaires واش رايكم. هذا ال live لاصحاب التوصيل، اصحاب التوصيل جميع انسان شرا عليا هاد السلعة يكتب لي في les commentaires واش رايو، يعطيني رايو من كلمة حق خوتي، يعطيني كلمة حق خوتي، يكتب لي في les commentaires دوك تقراو، دوك تقراوها كاع دوك تقراوها en direct. هاوليك لا جين ما خدمش. جا واحد زوج. انا صراو هذا الطوب. وهذا. لا لا، واحد. هاي خاوتي، ها هاولي. كاين تاع 4800. هذه عندنا السلعة لا الله مارك يبارك. سوستار ها. وعندنا la marque طوني مورو. القس حمودي، هذه ديال زوج ها قال خاوتي، اسمعوا، هاولي خاوتي. الشهادة خاوتي، والله ما نعرفوا سلطان هذا، والله ما نعرفوا يا خاوتي، نعرفوا لكم ها. مرحبا بك. راكم الفيستا حمودي، هادي ديت منها زوج حبات، قوه، الله يبارك. ها مصداقية خوتي، انا صح مصداقية خوتي. خوتي انا وكان ما جيتش مصداقية، ربي سبحانه والله ما يبارك لي في رزقي. 450. هذيك اللي خوتي ليك اللي الغاشي خوتي، هاد الغاشي والله ما يعيطوا لي في التليفون خوتي. انسان خداع حبلو قصير، الانسان اللي يخدع الناس حبلو قصير، الانسان خوتي اللي ياكل كل حرام خداوني قبلو قصير. خوتي هذوك اعداء النجاح، انا هبلتهم في الميدان. نعرفكم في حوله، ديروا كيما واش درت انايا، واش درت انا ديروا خويا. براحتك. ما تحسدنيش، عاندني بصح ما تحسدنيش خويا، ما تحسدنيش بالهضره وتختابني. عاندني في الميدان، الميدان يتكلم يا حميدان، الميدان هضره، الميدان يا حميدان، هضره ميدان يا حميدان. خويا نعرفك راجل، نعرفك زنده، ادخلي في الميدان، نعرفك زنده حل سياج، نعرفك زنده حل خمس حوان، نعرفك زنده رجعها شركه، نعرفك راجل assurer خدامين تاعك، نعرفك راجل وبزاف عفايت خويا بزاف. عاندني ما تحسدنيش خويا. اخي انا ميدان زين واش كاين، وعندي les promotions صحاب التوصيل. يسخن الحال، يسخن الحال والله والله في الخطرات يسخن الحال. صحاب التوصيل غير نزهيكم، صحاب التوصيل اني وعدتكم بعد الحردين يسخن الحال نفرحكم، مازال ما شفتوا والو. في خوتي في اعز رمضان قسنطينه، ايه حسام قسنطينه، لاباس حسام؟ هذا حسام تاع قسنطينه خلاص نعرفه. حسام لاباس؟ c'est bon c'est bon. هذا حسام خوتي، هذا client تاعي من قسنطينه وغير كيما جانا عندنا l'Alger، وهذا client خوتي يشري، هذا يشري خوتي. هذه خوتي هذه فيها من S هذا العصر 5 دقائق لكم الله، من S double XL وحده، هذيك وحده عندنا فيها في ال gris، عندنا فيها في ال vert. الله يرضى عليك يا اخو، الله بارك الله فيك. غير اشكر فينا هاك يهضر معك اخينا. واش طيبون؟ صباح بيبي، اعطينا كلمة لاخينا من قبل ما نسمعوا كاع فيك خو. والله راك يعني راك مع الزوله، الله يحفظك الله يسترك. واخينا رقم واحد، تقول لي والو خو. راني نسيت. تسمسيت، الله يبارك خيار الناس، بارك الله فيك العزيز. بارك فيك ان شاء الله، راك واقف مع الزوله. bien، زولي هو الصح. وربي يسهل لك ان شاء الله. بارك الله فيك les hommes، يعطيك الصحة. ربي يحفظك. ها خالتي سي خالتي تشوف. بارك الله. ها خوتي والله ما نعرفوا، ها عيط لكم تيسمسيت. ربي يجازيك. ربي خوتي خوتي ربي خوتي هذا القبول، هذا القبول والمحبة تاع الناس يمدها لك ربي خويا. هذا النجاح خطيوني، ربي عطاني، ربي رزقني، ما كاينش اللي يحبسني، ما كاينش اللي يحبس لي رزقي. الرزق مكتوب خويا، الرزق مكتوب، الرزق خلاص خويا، كلشي يماك ربي يكتب لك شاقي سعيد. اذا ربي يكتب لك شاقي تكتب حياتكم في الشقاء ربي سبحانه، وكاين ربي يكتب له هذه ارزاق الله عز وجل يعطيها للناس خويا. هذا النجاح ما تحسدونيش، ربي عطاني، ما تحسدنيش خويا، ربي يبارك لنا. عندنا في البيت خوتي هاليك، عندنا في المرتاحه ثاني خوتي. شو تليفون خوتي يحبس او يحبس، انا انسان خداع تليفون يحبس خوتي هكايا. خوتي ربي والله ما يبارك، ها زعما انسان خداع في الغاشي. ربي هاد الناس كتعيط لي خوتي، ما تعيطلكش الناس خوتي، ما تعيطلكش الناس صدقوني خوتي، ما يعيطولك خوتي والله ما يعيطولك الناس خوتي. خوتي ها حمود يعطيني واحد gris foncé وواحد noir. gris foncé و noir، شحال la taille؟ XL. XL واحدة زيد. الكتيبة صغيرة والله ما عندي يا العزيز. والله ما عندي، والله العظيم ما يكفي كاع. شحال la taille كتيبة صغيرة ما فيهاش؟ انا راني لابس، راني لابس راني لابسو، ولكن اللي راني لابسو ما كانش في ال XL. كاينه حبه هالي والله غير كاينه في ال noir. demandez visa، demandez visa هذا السعودي يعطيوها لك. بصح ال gris كاين اللي فيه. هاي ال noir تاعو خوتي زعيم والله. تعرفوا واش راه واصلك. مرحبا بك يا حوز، مرحبا بك. واسمك خويا، واسمك خوتي. bien sûr خوتي يحبوا هذه، يحبوا يحطمونا خوتي. انسان خوتي انسان نجح في بلاده، bien sûr يحبوا يحطمونا خوتي. انسان بدا من ال zéro خوتي ونجح، الله يبارك. هذا شرب رزق ربي. انا خوتي انا كي انسان ناجح والله خوتي غير نقولوا ربي نفرح، والله غير نفرح زيادة فينا. وعلاش؟ انسان جان في بلادو نجح وخدم ورجعها شركة وناس قصدو ودار اسم، ربي يعاونو. علاش نحسدو ونغتاب ونهضر عليه؟ وعلاش خويا؟ ربي يرزقو بصحتو يستاهل. ها هاولي خوتي، ها هاولي 400 اصحاب التوصيل، السلعة تلحقك. اسامة نموت عليك. اصحاب التوصيل السلعة تاعي تلحقك الولاية تاعك، ما تعجبكش ما تديها ارجعها لي retour. مصداقية من الاخر خويا. ها نبع خوتي نبعث لكم عليك parce que عندها 20 سنة 19 سنة. راه في الموت عليك خوتي. عندي خوتي ها خوتي فيستا هذه XL، هذه خوتي ماشي fausse taille، اللي يلبس S يدي S، M يدي M، XL جاتني. عطيني sachet. حمودي انت الزعيم الله يحفظك. حمودي من فضلك حمودي sachet كبير. وهران نموت عليك وهران الله يحفظك. ها خلينا نشوفوا تليفون يحبس والله ما يحبس خو. واش راك يا مرحبا بك خوتي. هايلك خوتي كاينه حاجة، الفيستا تلحقك الولاية تاعك، ما تعجبكش نمدها لك ارجعها لي، شنو لك باطل خوتي رجعها لي. الفيستا ما تعجبكش تلحقك سلعه يا اخي كولي حلو شوف، ما تعجبكش رجعها لي. انا نقول لك ما تشريش عليا خوتي، تلقى فيستا عيال ما تشريهاش عاود رجعها لي. مصداقية خوتي مصداقية. وهذه خوتي ما كاش انسان يخدم التوصيل يديرها، ما كاش خوتي. ها خوتي ما كاش انسان يخدم التوصيل يقول لك تلحق السلعة تاعي ما تديهاش. هاوليك خوتي ها فيها noir تاعها وحده، هذه فيها noir فيها الباج، هاي ماشي مشكل مرحبا بك، ماشي كاع مشكل. فيها noir مرحبا بك، فيها ال vert يبلا خويا يبلا بارك الله فيك يعطيه الصحة ça fait plaisir خوتي. عندنا في ال noir وفيها ال bleu nuit خوتي، هاي هاي خوتي bleu nuit تاعها. الو السلام عليكم مودي صار بدمان يسلم عليك والله. جالي واش راك جالي بابيون؟ الو السلام عليكم. لا جالي l'essentiel هاي خوتي. عندنا ال bleu تاعها خوتي، هاي عندنا فيها noir، هاي لك فيها ال bleu. نبعثوا لك حبه ناعمة فيها ال bleu، هاي لك فيها oui disponible ال gris. اني لابس gris انا. كاين bleu vert حبه واقع هاولك حبه ام. هذاك vert bouteille bleu vert، هذا ال clair هذا bleu vert هذا في ال M. عندنا ثاني هذا خاوتي هالي في ال vert. نشوف لك ماشي مشكل. عندنا خاوتي في الباج تاعها خاوتنا. اسمك اخر عزيز طيبون نكوبيو ال live تحبوا ديروا capture d'écran على لاني وخاوتي نصليو العصر ونرجعوا خاوتي. تحبوا ديروا capture d'écran على ال numéro تاع التوصيل خاوتي مكتوب 0559 19 56 01. خاوتي نكوبيو تحبوا تديروا les commandes دوك ان شاء الله نصليو العصر خوتي. هاد la promotion normalement دوك نديروها في حانوت تاع دويره ان شاء الله مور العصر ان شاء الله. لا وجه لا احد الله يحفظك خويا ويد. شوف ويد انا نقولها ويد انا نقولها انت toujours نقولها انا انسان ما كان والو ربي سبحانه خويا ربي سبحانه بارك الله فيك خويا. انا والله غنمشي بنيتي وربي انا مش كاين في قلبي خويا. خير ماشي حباب وربي عطانا وربي رزقنا وما نقدرش نقول ربي ما تعطينيش خويا، هذا فضل الله. وانا نقول هذوك الناس اعداء النجاح عاندني وما تحسدنيش خويا. واش درت انا دير نتايا احمر. الله يحفظك خويا فعلك حسن احمر روج روج بارك الله فيك حبك الله فيك خوتي. نحبكم كاع في الله. شيفوا نموت عليه خوتنا مازال خوتي مازال من العصر خوتي نصليو العصر ونجي نديكم promotion تاع grosse H tricot grosse H زوج حبات 700 خوتي زوج حبات 700. حمودي يقول رمضان رمضان انا شعبان انا رمضان نزهيكم خوتي رمضان الله غنزهيكم ان شاء الله. باش خوتي نحبكم كاع في الله خوتي. نتلاقاو مور صلاة العصر خوتي les hommes خوتي موت عليكم خوتي. مرحبا السلام عليكم. مرحبا بك.